अल्लाह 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 الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من ظفرته الله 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 والليل دجا من ظفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من ظفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من ظفرته الله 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 فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من ظفرته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من ظفرته الله الله النسبي على الحسب كل العرب في خدمته أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من ظفرته الله الله جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من ظفرته الله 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 سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته سعت
الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من ظفرته الله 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 فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من ظفرته الله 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 جل جلاله